رياض، الله يساعدك، هاي حمامتك، ان شاء الله تشوف خيرها. رياض خويا، هاي الطيرة ابوها البخاري وامها الطيرة مالت اخت 31 ام واب. هاي الطيرة ابوها، اللهم صل على محمد وال محمد. امها 73، الله شاهد، من 2017 هاي ساعة الله تطلع لي طيور ابطال، وبناتها عندي بالبزر، بناتها مطلعات ابطال. وخلنا نجيك وحده وحده. ابو هاي الطيرة 5 طيور سوبر ايسات، 5 طيور خوات هاي الطيرة من الابو سوبر ايسات، 4 على طيره ووحده ام واب بخاريه. خوش حكي، طيره صغيرة ب9 رياش. هاي الطيرة تصير خالة الطيرة مال حمود فيصل من ناحية الام، اللي اخذت عاش السوبر ايس على الدمج. خوش، هاي الطيرة اخذتها سوبر ايس بال 2017 من ناحية الام، اخذتها بال 2018، اخوها بال 2018 سوبر ايس، بال 2019 لا الله شاهد ما عندها، بال 2020 اخذتها سوبر ايس ام واب، واخذتها من امها سوبر ايس. هاي ايش قد صارن؟ 2. وبال 22 هسه الله شاهد شبزر هاي الطيور، خصها هاي الام وهاي الاب. هاك شوف، شوف الظهر، شوف شوف الجنح، شوف نعومة الريش. هاي هن ذني، اللهم صل على محمد وآل محمد، متميزات يعني بنعومة الريش. هاي الطير ان شاء الله تشوف خيرها بجاه هو الحسين. يعني هاي الطيور من ناحية الاب الله شاهد ما طلع طيره لا مو سوبر ايس، من ناحية الام ما طلع طيره لا مو سوبر ايس. هاي الطبقة اللي حتى انا عندي بستوكاتي من هاي الطبقة، من هاي الطيرة ومن الفحل نفس الطبقة، طيرين عندي منهن. ومن ناحية الام عندي 5 طيور بالبزر، ومن ناحية الاب من على غير طيره هم عندي تقريبا 4 طيور بالبزر. وان شاء الله تشوف خيرها، وان شاء الله الله يبارك لك بيها وتستاهل كل الخير. شوف الطيرة. هذا الرقم لان موبايل دقوا عليه وانقطع بهذا. هذا الرقم 11 011 32. هذا الرقم، هذا 32 انا نتفائل به، يعني الثلاثينات نتفائل به. هاي الطيرة 1101132. هذا الاب 47 باخذن بنات وبنات بنات ذني. تجي منا من هاي الناحية الأم، هاي الأم يعني الله يشهر الله يبارك لك بيها بجاه الحسين. هاي الأم أخت 31 نفس الأم والأب، وإن شاء الله خير الله يبارك لك بيها. هاي.